علمائنا ووالدينا ويجزاهم عنا خير الجزاء. إذا عفشتك وقف خلاص. أنا كل شوي بلتفت عليك، إذا شفت دمعك بسكت. تموج السطور لذكر ابن باز ويعلو على هامة الحرف نور، ويجري القصيد ليحكي الحياة حياة الإمام التقي الصبور. تموج السطور لذكر ابن باز ويعلو على هامة الحرف نور، ويجري القصيد ليحكي الحياة حياة الإمام التقي الصبور. حياة تسامت بنور اليقين وعلم أضاء بكل الدهور، كفيف وأبصار جسر النجاة، وكم من بصير أضاع الجسور، وكم من بصير أضاع الجسور. تموج السطور لذكر ابن باز ويعلو على هامة الحرف نور، ويجري القصيد ليحكي الحياة حياة الإمام التقي الصبور. كأن الخميس الحزين قريب وصوت العزاء يذيب الصدور. أمات ابن باز ولاح الفراق، سؤال يزلزل كل السطور، سؤال يزلزل كل السطور. تموج السطور لذكر ابن باز ويعلو على هامة الحرف نور، ويجري القصيد ليحكي الحياة حياة الإمام التقي الصبور. الله طال عمرك يا ابو نادر، ندلج عليك. وافي والله. الله يغفر له الله يرحمه. الله يغفر له ويرحمه يا رب. الله يغفر ما مات بنت تلمذ على يده مثل ابو نادر. الله المستعان. الله يغفر له ويسكنها الجنه. الله العظيم منها اسد. الله يغفر له ويسكنها الجنه. يعظم اجركم جميعا. سبحان الله على وقت بن باز الله ما كان في لكن والله ما كان في وسائل مواصلات او وسائل التواصل الاجتماعي. والله شيء بالقلب لازم. ما كان موجود، لا واتساب ولا كان انستغرام ولا كان مع هذا يعني اسمه الله يغفر له. الله يرضى عليه اقصى الدنيا سبحان الله. هذا من صدقه وغرس محبة الله سبحانه الله بخلقه يعني. رحمة الله عليه عز الله انه عالم وصادق ولا نزكيه على الله. الله فضل علينا وشجعنا. والله اني كنت اجي احيانا وانا بزر حقيقة، واتفاجأ انه يطلب مني اتكلم في مجلس فيه علماء وفيه مشايخ حتى في المسجد احيانا، واعرف انها رسالة، هو بيوصل رسالة فقط تشجيعية ولا يعرف اننا احنا طلابه وصغار، لكن رحمة الله عليه رحمة واسعة. الله يجزاك خير. ابيات جميلة. عموما الحقيقة انا